السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم جديد ووصفه جديده. ان شاء الله اليوم بغيت ندير لكم واحد الوصفه ديال هي بحال الكيكه ديال البطاطيز. غتشوفوا ما فيها مسائل بسيطه وكتكون فريمون تكون حلوه ولذيذه. تقدروا تقدموها في الافطار، تقدروا تاكلوها في السحور، تقدروا تاكلوها. المهم بقاو معايا وما تمشيوش بعيد وغتشوفوا المقادير. السلام عليكم حبتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي صبحتوا؟ كي درتوا مع رمضان؟ اليوم جديد ووصفه جديده. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه غنيه بالفيتامينات. الكيكه ديال البطاطيش. علاش لا الكيكه ما نديروهاش بالبطاطيش؟ كنديرو ديال خيزو، ديال يعني زروديه. بعض المناطق اللي كيقولوا زروديه ولا خيزو ولا الجزر. هاد الوصفه ديال البطاطيز وغنيه بهاد الحويجات بسيطه اللي غادي نديرو فيها. يلا تبعوا معايا ما تمشيوش بعيد. المهم اش فيها؟ البطاطيز على حساب افراد العائله ديالكم، وعلى حساب الطاوه. المهم داكشي غادي يعمر الطاوه واحد شويه. البطاطا غادي تغسلوها، ملي غتغسلوها غادي تحكوها في الحكاكه رقيقه ولا الغليظه اللي كاين، وتعصروها حيت هي كيكون فيها شويه ديال الماء. واش كيكون فيها البيض. البيض ولا البيض ديروا 3 ولا 4. انا عندي صغارين بزاف، درت 3. ديروا حتى 4 البيضات على حساب الطاوه اللي قلت لكم. غندير انا طاوه متوسطه ما تهز ليا الحجم الصغير باش انا ندير شي حاجه كبيره. واحد الفطيره صغيره. اش غادي نديرو فيها؟ انا غندير ندخل فيها اللحم ديال الدجاج. علاش لا اللحم ديال الدجاج ولا اللحم ديال ولا اللحم ولا تخليوها غير هكا، كديروها بالخضار، ديروا عليها طاطا خيزو داكشي. انا غنديرها غير بالبطاطيز وباللحم ديال الدجاج. الدجاج غطحنوه ولا تقطعوه طريفات صغارين، المهم ما يبانش بزاف. انا ديروا على القدر اللي بغيتو. انا عندي هذا القدر وغادي هو اللي غادي ندير. اش كيكون فيها؟ الفرماج، فرماج غابي ولا اللي بغيتو، اي شكل ديال الفرماج عندكم في الدار ديروا. حتى كيري، بوركوا با كيري حتى هو يكون. انا قلت لكم كنبسط عليكم ديما الحوايج. انا عندي هذا وغادي ندير هذا. سي بون، جو كاس با لا تيت كي كيقولوا نصارى. غادي نخلطوها بلا فارين ولا بالفارينه، على حساب داك اللي غادي تجمع لكم. ما تكونش قاصحه وما تكونش جاريه، تكون موين. تشوفوا حيت لا فارين كاين اللي كيشرب كاين ما كيشربش. انا غادي نبقى ندير حتى كنشوف بحال كتخلطوا شي كيكه حتى كتشوفوا الخليط تجمع صافي. اش غادي يكون فيها؟ بيان سور غادي ندير فيها واحد 3 المعالق ديال الزيت النباتيه ولا العود اللي كتفضلوا اللي عندكم. فوالا ما تكومبليكيوش لا في. غادي ندير فيها واحد 2 قبصات ديال الثوم. تقدروا ديروا الثوم الغبره ولا هذا. انا عندي هذا بوغ لانستو، عندي هذا في الدار كنشري بزاف هذا. الفخي تيكون سي ميو. والمنسمات غديروا حتى هما اللي عندكم. انا غادي ندير الملحه، البزار والزعتر، واحد شويه ديال الزعتر صافي. داكشي غادي ندير البنات وصافي. طاوه غادي نوري لكم الحكاكه. هذه باش نحكى انا الحكاكه القديمه. الا عندكم شي حاجه اخرى حتى هي ديروها. غنحكها في موين، ندير في هذه الحكاكه الموين. انا باش نوري لكم سميتو. الطاوه غادي نديرها في هذه، حيت انا غادي نديرها في هذه غادي نحلها. المهم واحد الطاوه اللي غادي تحلو، ملي تحلوها تبقى هكا، حيت باش عاود دوروها سي با ايفيدون. البوم دو تير زعما البطاطيز ملي كتكون سخونه، ملي كتقلبوها كتفرقع ولا كتحل. المهم انا غادي نديرها هنا وغادي نحلها وتبقى هنا باش نبقى نديرها لكم في التقديم. فوالا داكشي اللي غادي ندير البنات. دروكا غادي نبدا معكم ان شاء الله. نوري لكم خطوه بخطوه باش ما
دابا البنات غادي نحك سميتو، غادي ديجا نقطع. عرفتي مشى ليا المولس غتضحكوا عليا كنوجد كلشي ملي كتكون الكاميرا كنتلف هادي غير في داري بوحدي، ولا كنت شي بلاطه ولا شي حاجه الله غادي يكون ان شاء الله يا ربي. علاش لا؟ البطاطا غادي نقطع معكم واحد وحده ولا جوج، ما بغيتش نطول معكم الفيديو وانا ما كنعرفش ندير ديك زربه غادي نقطع معكم واحد وحده باش نوري اون سي جامي دوك المبتدئات نتا اللي ما كيعرفوش. كنعرفكم كلشي كتعرفوا تقطعوا البطاطس. نجي فاش غنديرها. درت واحد شويه الماء دوكا، انا كنوري لكم غير المراحل زعما الناس اللي ما عارفينش. كلشي عارفين، كنعرفكم كتعرفوا كلشي. المرأة العربية بصفة عامة مرأة حاذقة وكتبغي الكوزينة وكتعرف زعما تعرف بلوس، كتبغي تعرف كلشي. ايوا هادشي اللي كاين دوكا. المهم تقطعوها بحال هاد الشكل، هانتوما هاد الشكل. غادي نديرها في هنا، نقطع معكم واحد جوج البنات كي دايرين. كنبغي ديما ندير معكم الدردشه مع رمضان قتلني. قلت لكم الدردشه ولا ملي كنكون معكم بحال كنهضر معكم زعما بحال صحاباتي ولا بحال العائله ديالي. دروك راه ولفت تقريبا انا غادي في عامين اللي كسوله عامين، ولكن كندير الجهد ديالي. سي با فاسيل مع دوك هاد الكونفينمون، ما تلقاوش كلشي المسائل موفره عندنا في الدار. ولكن دوكا حنا الحمد لله دروكا راه لو ديكونفينمون ما بقاش عندنا داك باش تخرجي والوثيقه داكشي. نقدروا نخرجوا دوكا حرين غير باش بحاجه وحده الكمامه ديما تكون. دوكا مابقاش كيكون داك لاكو داك السيرفيس في الشو حدانا. راه مشيت حكا باش ندير لكم قبل ما ندير هاد الوصفه. مشيت للاورشون تقديت شي حاجه المهم فيلميت لكم واحد شويه غير خارج زعما برا ماشي اورشون، باش نوري لكم زعما غير الاجواء كي دايره. المهم خارجين الناس الحمد لله خارجين ونطبقين القوانين وبعض والله يهديهم الله يهدينا. فوالا ان شاء الله حتى يهز علينا هذا البلاء والبلاء يا ربي امين ان شاء الله. قلت لكم حدا جوج وليت صدقت كاع غاديه مع الهضره. المهم البنات ديروا القياس اللي غادي تهز لكم الطاوه باش الطاوه تكون زعما عامره بحال ان كاطو. خص يكون فيها هذا. انا دركا درت شي 5 ولا 6. غادي نشوف غادي نحك وغادي نشوف الا خاص نقدر نزيد. علاش لا؟ البطاطا راه رخيصه وزوينه وفيها منافع كثيره. ولو عرفتوا الدراري الصغار كيبغيوها كيطلبوا بزاف ديك. انا عندي بزاف بعدا البنت ديالي كنقول لها اش بغيتي كتقول لك الفريت لا بيغي هي ديك كطحني ليها البطاطا وكديرها ليها. ولا البنات ما غاديش نطول معكم، غادي نحكها ونرجع معكم ما تمشيوش بعيد. البنات غير نسيت ما قلت لكم واحد الحاجه. الخميره مهمه حيت ما نحبش نهش. قلت غادي نقولها لهم. تقدروا ديروا الخميره ديروا وحده ولا مع جهد معلقه صغيره. وحاجه ثانيه الا بغيتو ديروها في شي طاوه الا كتلصق سي ميو باش ديروا هاد البابي ديال الكويسون ديال الطياب الفران. انا عندي هذه كتلصق ودرت فيها هذا باش ما تلصقش، باش الا حليتها الا حليت الطابه زعما ما تلصقش يبقى هذاك الداخلاني ما معليش. سميتو البطاطيز هي حكيتها كما كتشوفوا. حكيتها ورشتها راه قليله واحد شويه. زدت عاود واحد 3 ولا 4. قلت لكم على عينكم ميزانكم شوفوا حكوا شوفوا. وغادي ندير معكم وحده ولا جوج حيت واحد
بقى يوري. كاين الناس مساكن ما كيعرفوش، كاينين المبتدئات ما كيعرفوش. قلت لكم غادي نحك لكم كيفاش هادي. الواحد بقى يوري واخا حاجه بسيطه، واحد يوريها زعما كلشي يدير لي طاي ديالها. انا غير ما كنعرفش ندير لكم ديك الزربه ديال، نقدر نحكها لكم ولكن غنبقى هنا ساعه ولا ساعتين. وكنعرف الناس اللي متيبغيوش الفيديو يكون طويل، استسمح البنات غنقولها لكم عفوا. مؤخرا كندير الفيديوهات طويل شويه حيت عييت بغيت نكمل السوايع ديالي. انا قلت لكم انا غاديه في عامين، كيقولوا ساره سي ترو بزاف راه الفيديوهات راه درت تبارك الله، درت تبارك الله وصلت بحال ديك 258 يمكن داكشي اللي قالت لي بنتي ديال الفيديوهات. ولكن راه السوايع صعاب يطلعوا حيت انا ما كنديرش دوك لي لايف. انا ماشي مع اللايف جو سي با سي بغي دوك لي لايف اون ديريكت. كاين واحد كيكمل في ساعه، ولكن كما قلت لكم كنبداو ندير الكوزينه ولكن طويل بزاف. ايوا ان شاء الله يوفق الجميع يا ربي. اللي بدا شي حاجه الله يوفقه ويكمل عليه. انا كندعي للجميع الله يعطيكم كلشي ما تتمناو البنات. غادي نحبس عاود هنا، غادي نكمل باقي واحد الثانيه. حيت درتها غير فهاد الرقيقه ما بغيتش نديرها في الغليظه. تقدروا ديروا معاها الجزر البنات، تيتوافق الجزر مع الخبز مع البطاطس مع الجزر تيكونوا زوينين. انا فضلت نديرها هكا بيضاء. ولكن هادو لا البنات تكون سيغ بلاص زعما الا دات خص تكال كاع الا بقات ما تفوتش نهار كاع غدت ليه صافي. نهار حتى اليومين خص تكال. هي زوينه دايره بحال الكيكه كتقسميها طريفات وبحال الفطيره هي زوينه. ديروا فيها النسمات اللي بغيتو، ديروا فيها العطريه زعما الا بغيتو الديرسي القزبر ديروه المعدنوس الحاجه اللي بغيتو ديروها. انا كنفضلها بهذا الشيء صافي. غادي نحبس معكم باش كنبغيها لكم ديما، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. فوالا بقات لي غير وحده غادي ان شاء الله غادي نديرها ونوري لكم. البنات دوكا راه حكيت البطاطا ولا البطاطيز. دوكا سي اوبليجي واحد يعصرها مزيان باش ما يبقاش داك الماء، حيت الماء كتعرفوا كيخصها الكيكه. فوالا دوكا راني نوري لكم الخليط ديالي. ها هو كنضل هو كيبان لكم ها هو. دوكا غادي تعصروها صافا، تعصروها بيديكم بحال هكا تعصروها مزيان البنات، مزيان ديروا هاد الصوره ولا هذا زعما هاد الباسوار ولا شي حاجه كدوز الماء. كتعرفوا هادو كدير الماء بزاف. وغندير ليها المره الاولى والثانيه حيت فيها الماء. الا بغيتو كاع تقدروا تخليوها واحد 15 دقيقه ولا 10 دقائق تقطر مزيان. الا قطرتوها ما كاين مشكل، ولكن كتعرفوا الخضر ديما تكون فيها الماء. هذه فيها الماء بزاف.
غادي هنا باش داكشي اللي بقى لي نصفيه البنات، حيت ما غاديش نقدر نهزو بيديا، غادي نصفيه هنا. وانتما كتشوفوا راه فيها الماء بزاف زائد داك اللي حيدت قبيله. غيرت يديا استسمح، غادي نعاود ليها والله واحد المره، نعاود ليها هنا هاد الصفايه. المهم ديروا طيب نتوما الطريقه ديالكم، واحد الطريقه ديالو اللي كتسلكم. انا بغيت نعاود باش ما تكون شي صفايه مزيان تصفيوها احسن احسن. سبحان الله ما كنبغيش نخدم بزاف، عندي لي زاباغي عندي كلشي، ولكن سبحان الله كنبغي ديما نخدم بيديا. كتشوفوني الطراب شريتو ما تنخدمش، العجانه عندي كبيره ما تنخدمهاش، ما نعرفش نشري، ولكن ما تنبغي بزاف نخدم يديا. فوالا غادي نكتفي بهذا القدر، راه فيها الماء ونعاود ليها، راه فيها عاود الماء بزاف، هانتوما كتشوفوا راه فيها عاود الماء. غادي نغسل البنات هذيك اللي كنحتاجها. فوالا بيوتي باش دار فينا حب الكوزينه، اش درت فينا والله زعما هاد الكوزينه راه غير باسيو ماشي زعما شي حاجه. انا بالحكم ما خدامه ما والو وعزيزه عندي الكوزينه، وقلت علاش لا، راه ما كنديرهاش ديما، ما كنديرش زعما انا ما خداماش على الكوزينه ديما، ولكن سي باسيو. لا زعما انا فوالا غادي نمسح كلشي هادشي باش ما فوالا نغسل عاود يديا. دوكا راه وصل البنات، وصل المعقول دوكا. المهم غنخلطو كلشي هاد المسائل. هانتوما هادي غادي نديرو لحم الدجاج اللي قلت لكم، الا ما عندكمش ديروا اللحم، انا غير تنفضل بزاف هادي ديال الدجاج، وعندي موجوده في الدار. غديروا الكيف اللي بغيتو داكشي اللي عندكم. غادي نديرو الزيت واحد 3 المعالق، قلت لكم انا على حساب الطاوه ديالكم. البزار، الملحه، شنو غندير فيها، غندير فيها الزعتر. البنات كتعرفوا الزعتر كيتواتى مع كلشي، كيتواتى مع سميتو بيتزا، كيتواتى مع ليكيش، مع كلشي. انا كنديرو في كلشي، في الخبز، وفيه مالا فيه كثيره بزاف. انا والله الا في هاد الايام الحجر الصحي باش كنشرب ديما اتاي، كندير الماء حتى كيطيب كنديرو هو وكنشربو انا وبنتي ديما كاس في الليل، كنبغيو نعسو بالنهار. بنتي كاع ولفاتو، هي راه ديفيسيل باش تشرب اتاي، كتشرب اتاي الاقامه، ولكن هذا ملي قلت لها راه مزيان، كتبغي تنعسها تقول لك بعد ما عطيتي جيها نعسها تقول لك مامو لو تام، عطيني
عطينا هاد الزعتر. اش باقي غادي ندير البنات؟ بيض، 3 العدو ديال البيض حتى 4 على حسب الخليط ديالكم. انا عندي هاد البيض صغير بزاف، نقدر كاع نزيد 4 ما عرفت. فوالا نسيت ما طحنتش، ما حكيتش الثومه يا البنات. جوج حتى كيف كديروا الثومه، والثومه حتى هي راه زوينه فيها منافع كثيره، حتى هي بقات تاكلوها. كنعطيكم بعض النصائح زعما والله هذاك النصائح ملي كندير انا. عاود هذه البنات نعاود لكم واحد القصه صغيره. هذه هاد اليامات الحجر الصحي ما كيكونش فيها اللي مشى عند الطبيب، كنحكوها غير شويه ونديرها في شويه الماء، وكندير ديك الغرغره ديال الفم. الا كانوا عندي الحلاقه كندير الغرغره مره جوج ولا صافي الحلاقه كيمشيو ليا، ما كنباغي نحس بهم. واخا الفم تيكون شويه الريحه ولكن معليش، راه هي اونتي بيوتيك زعما هي افيكاس زوينه. فيها الدواء بزاف. هاد الثومه ولا الثوم واش كيقولوا ليها الثوم. كندير معكم دردشه ديما البنات، سمحوا لي. فوالا هذا الثوم هذه غادي نديرها في الاخر في لافان، في لا لوفير شيميك نديرها هي في لافان. وبيان سور غادي ندير الدقيق حتى هو، الفرينه. تنقولها خوتنا الجزائريه تحيه لكم جميع، كنبغيكم وكنبغي بيان سور كلشي بغرض ديالنا العرب ديالنا، ولكن والله الجزائريات في القلب ديالي احبكم. والله كنشكركم بالدعم ديالكم والدعوات ديالكم، وزعما كدعموني بزاف بزاف. كنقولها من الاول الفيديوهات، تحياتي لكم الجزائريات، خوتي الجزائريات والمصريات حتى هما، والمغربيات حتى هما اللي تشاركوا معايا واللي باقي يتشاركوا. تنقول لكم مرحبا بكم عندي. اللي باغي يدخل عندي يدخل. انا كندير غير البساطه ما كاين ما احسن منها. البنات سمحوا لي واخا ما قربت لكم شويه الكاميرا باش تشوفوا، ولكن هادشي راه كلشي خلطو. استسمح البلحه ما غاش ندوقها حيت من رمضان هذا. ندير الخماره. الا عندكم شي دري صغير وشي حاجه يذوق لكم ولا شي بنت ما صايباش، انا راه بنتي ما كايناش كتصوم مره ولكن سي با فاسيل. تنخليها تصوم مره لا دوك راه ما كايناش باش نقول لها تذوق ليا زعما. بون غادي نبدا دروكا بنفع بسيطه البنات. سميتو الفرماج ديروا اللي بغيتو. انا ندير غير هاد شويه النص ديال هادي فتيكون زوين، تعطيها واحد النسمه زوينه. وخلطو مزيان. اللي بيدير ليغو يديرهم، سمح لي معانا مرحبا باش نخدم بيديا. ما كان جو سي با جيم با ترافايي مع ليغو. انا كنديرهم غير بزاف الحجر الاساسي باش نخرج القرشو كنديرهم داكشي، ولكن باش نخدم بهم ما نقدرش. بقات لي اخيرا لا فارين ولا الدقيق. عينكم ميزانكم البنات، ما يكونش قاصح ما يكونش جاري، بين وبين. فوالا خير الامور اوسطها. كندردش معاكم كنضحك معاكم، سمحوا لي غير عزيزين عليا. درت معكم تقريبا كلشي اون ديريكت، ما بغيتش نبقى نقطع وندير. هادشي راه وجدتو دافونس، جي بريباري دافونس زعما وجدتو دافونس. الدقيق درت تقريبا 2 كيسان تقريبا. صافي غادي نكتفي بهذا القدر.
يخلطوه مزيان، يخلطوه بديك العجانه ولا يخلطوه كي كنقول لكم ديما. المهم غير تخلط فيه هاد المقادير سيرتو هاد لافارين. كنغسلو يدينا راه توت لا جورني، حنا الماء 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 بحال الضفادع. غادي نعاود نغسل يديا باش ندير الخليط في سميتو الفران. نديروه 180 درجه بحال الكيكه. قبلوه مزيان. الا بغات تحرق ليكم ديروا داك البابي السلوفان، زعما البابي كويسون، ديروه فوق الكيكه باش ما تحرقش، وديروا العافيه مليله موين حتى هي باش ما تحرقش الكيكه. عاود ماشي الكيكه ديال البطاطيز. انا غادي نسمي لكم هذيك كيكه ديال البطاطيز. استسمح البنات، غنقرب لكم هذه. ها هي الطاوه. لقيت شي حاجه ما تلقاهاش. ندير حيت ثقيل شويه. غادي المهم التخويم تاخذوا وقتكم. باقي هنا غادي نعاود ندير تقادوه مزيان. غادي تحاولوا نسيت كاع الفران ما شعلتوش، استسمح. الفران على 180 البنات. هانتوما كتشوفوا راه هزت البطاطا. مالغري ما طلعتش لياش بزاف، مي بون داكشي اللي كان غادي نوري لكم. جيسبيغ غادي تنفخ شويه. المهم غادي باش هادشي نخليه لا للضياع البنات، لا للضياع. الو غتصيبوا هادشي. حنا دروكا عندنا الوقت البنات، الحاجه الاساسي عندنا ما يدار، عندنا لا لعبوا مع ولادكم، ديروا دي زاكتيفيتي. الله الا بديتو الشغل كاين، احسن ما تخرجوا لبرا بقى نجيبوا شي مصيبه لولادنا ولا العائله ديالنا. انا بعدا والله كل اللي جاب لي كورس ديما غادي نمت بداري ما نخرجش. زعما نقول لي كورس زعما داكشي اللي كياكلوا الناس وصافي، السلعه وداكشي اللي خاصنا. المهم البنات تصيبوها مزيان. استسمح. درت لكم بديتي شوف شاعله. صحابي واش شعلت الفران، شعلت الفوق، كاين شويه الريحه معليش. استسمح نحل الباب. درتها شحال من مره. البنات انا غنديرها في الفران كما قلت لكم، وجو موكيب دو ريست. فوالا وغادي كما قلت لكم جو موكيب دو ريست. البلاطو ديالي يمكن مشى ليا. فوالا
مشى ليا البلاطو ديال البنات. شوفوا حطيت البلاطو قبيله حيت ما شعلتش الفران، ودركا باش نشعل الفور شعلت الفوق ديال هنا، وما كاين مشكل. هانتوما كاتاستروف. الله يحفظنا الله يحفظنا من جينا يا ربي، ما كاين مشكل. انا عقت به دافونس حيت شميت الريحه. نخليكم البنات ومن طيب الكيكه ديال البطاطس غادي نرجع معكم. تسمح البنات الكيكه ديال نقولوا الكيكه ديال البطاطس ولا الفطيره المالحه، هي بالبطاطس ولكن مالحه. كما كتشوفوا جات لي على هذا الشكل. كنتمنى تعجبكم. كنقول لكم العلو على حساب البطاطس. ديروا البطاطا حتى للفوق باش ولا حتى تقرب باش تتمسخ تكون. درت على هذا الحساب درت واحد 2 كيلو ديال البطاطا اللي شفتو داكشي اللي درت. المهم البدا هي اللي كلشي اللي مهمه. كنتمنى تعجبكم. نتوما كتشوفوا ولكن دوكا راه باقي سخونه. المهم غير انا بغيت نصور معكم قبل ما يمشيش الشمس، وندير بيت لكم مضلل شويه. هانتوما كنتمنى تعجبكم هاد البنات. هاد الفطيره زوينه ديروها في الفطور زعما لولادكم ولا بناتكم ولا الدراري كيبغيوها. غادي هانتوما كتشوفوا العلو ديالها لا باس به. غادي نقدر نوري لكم واحد طرف صغير. ما تنساوش راه درت بابي تحت ودرتو اوتور. دوكا انا باش نوري لكم. المهم قطعتو ردوا البال حيت انا ما حيدتوش في الاطار ديال حاولوا تحيدوها بشويه. راه دوكا راه سخونه فريمون سخونه بزاف. حرق في الدين. طيب واحد شويه هنا. هانتوما البنات كتشوفوا فطيره زوينه. واو ما كنظنش انا تخرج هكا ولكن خرجت. هانتوما البنات كي دايره خرجت زوينه. فوالا وغادي نوري لكم هذا قطعت. نتوما كتشوفوا جات معتبره البنات. الذوق هو اللي مهم. العلو لا باس به صافا. هانتوما باش نوري لكم هو الشكل ديالها. فوالا الشكل غادي نحاول ندير ليها هكا باش تشوفوا. فوالا البنات نتوما الا عجبتكم ما تنساوش بحال هذا ديروا لي تكثروا لي اللايكات وجيم. ما كتكونش بزاف كتكون المشاهده ولكن ما كتكونش الله يسمح لينا الله يهديكم. كتكون المشاهده ما كتكونش الجيم. المهم فضلا وليس امرا الا عجبكم هذه الفطيره المالحه ديال البطاطس ما تنساوش بارطاجيو مع الاهل ديالكم مع الاحباب ديالكم مع الاصدقاء ديالكم. كنقول لكم رمضان مبارك سعيد. نتوما في القلب. الله شاهد بيا راه كنشوف لكم ديما الفيديوهات ديالكم. كنقول لكم شكرا اللي كيبغيني واللي ما كيبغينيش. السلام عليكم.